الوصفة ديال اليوم بطاطا معمره كتجي لذيذة بزاف وسهلة وما كتحتاجش منا مجهود اولا مكونات كثيرة. غادي ندوزو لطريقه التحضير. هنايا خديت البطاطا اللي غسلتها مزيان، غادي ندير لها شوية زيت الزيتون وغادي نغلفها في ورق ديال الفرن. من بعد غندير لها ال papier aluminium وغادي ندخلها للفران اللي مشعول على 200 درجه قياس واحد 50 دقيقة. هنايا غادي ندير البطاطا ديالي طيب. من بعد ما طابت كدوز ديك 50 دقيقة، الا كانت البطاطا كبيرة بزاف ديروا ساعة. هنايا راه طابت صافي، فتحت عليها راه باقا سخونة بزاف. هنا غادي ناخذ واحد الموس وغادي نقسمها على زوج. غادي ندير ليها واحد شوية ديال الملحة والابزار، وغناخذ واحد الفرشيطه ونمعسها مزيان. غادي نمعس ليها غير القلب والقشره غادي نخليها. هنايا غادي نضيف لها الفرماج محكوك، تقدروا ديروا fromage emmental ولا موتزاريلا اللي متوفر. وغادي نبقى نمعس فيها حتى يذوب ليا ديك الفرماج مع البطاطا حيت راه سخونة كيف قلت لكم. هنايا خديت صدر الدجاج المدخن، قطعته طريفين صغار وحتى هو غادي نمعسو مع ديك البطاطا. ومن بعد كندير fromage mozzarella من الفوق، وغادي نشعلها من الفوق في الفران ونخلي ديك الفرماج يتحمر. وهذا هو الشكل النهائي ديالها، راه كتجي لذيذة، غير جربوها.